اهلا وسهلا بكم في محاضره جديده من جمل جلال هيا بنا نستمع الى جمله جديده ونتناقش معا عنها اجتمع ثلاثه مهندسين لمناقشه طرق حل الازمه هذه جملة فعلية تتكون من الفعل هو كلمة اجتمع والفاعل هنا هو الرقم ثلاثة لذلك ثلاثة هي الفاعل ولكن العدد دائما يحتاج إلى تمييز لكي يتضح المعنى فكلمة مهندسين هي تمييز العدد والتمييز دائما يكون نكرة لذلك نقول ثلاثة مهندسين لا يمكن أن نكتب ألف ولام مع كلمة مهندسين ولأن العدد هنا هو ثلاثة فجاءت كلمة مهندسين جمع وأيضا مجرورة لأنها تكون مضافة إلى العدد فبالتالي نقول ثلاثة مهندسين ولمناقشة هي حرف جر واسم مجرور مناقشة هي مصدر وحرف الجر هنا لي بمعنى من أجل من أجل مناقشة ثم باقي الكلمات في هذه الجملة هي إضافات متتالية فكلمة طرق هي مضافة إلى مناقشة وكلمة حل هي مضافة إلى طرق وكلمة الأزمة هي مضافة إلى حل فتكون لمناقشة طرق حل الأزمة وبالتالي تكون الجمله هكذا اجتمع ثلاثه مهندسين لمناقشه طرق حل الازمه هيا بنا نستمع الى جمله اخرى بنفس الطريقه ونتناقش معا عنها وقرر المهندسون الثلاثه اصلاح الاعطال وعدم شراء اجهزه جديده البدايه هنا هي بحرف العطف الواو لان هذه الجمله هي تكمله للجمله التي استمعنا اليها قبل قليل فبالتالي نقول و ثم نبدا الجمله الجديده وهي جمله فعليه تبدا بالفعل قرر والفاعل هو المهندسون والمفعول هو اصلاح لذلك قرر المهندسون اصلاح هكذا هي اساسيات الجمله ولكن بالنظر الى كلمه الثلاثه هنا نلاحظ انها صفه تتبع كلمه المهندسون ولكن لماذا ياتي العدد بعد الاسم الذي في الجمله الاولى كان تمييزا بعد العدد نلاحظ هنا ان العدد جاء معرفا وعندما ياتي العدد معرفا ياتي بعد المعدود وليس قبله لاننا كما قلنا قبل قليل هو يكون مضاف للتمييز الذي بعده وقلنا ان التمييز دائما يكون نكره بعد العدد ولذلك اذا اردنا تعريف العدد وتمييز العدد نكتب العدد بعد التمييز ثم كلمه الاعطال هي مضافه الى كلمه اصلاح فاصلاح ماذا نعم هي مضافه اليها ولكن عندها معنى المفعول به اصلاح الاعطال وهنا لدينا حرف العطف الواو هو يربط بين كلمتين او جملتين لذلك يجب أن نبحث عن الكلمات أو الكلمتين التي يربط هذا الحرف بينهما، وهنا هما كلمة إصلاح وكلمة عدم، فبالتالي عدم هي معطوفة على كلمة إصلاح، وكلمة شراء هي مضافة إلى عدم، فكلمة عدم دائما يأتي بعدها إضافة، لذلك نقول عدم شرائي، وأجهزة ايضا هي مضافه الى كلمه شراء القواعد هي اضافه ولكن المعنى يكون مفعولا به لذلك عدم شراء ماذا شراء اجهزه ولكن ما هذه الاجهزه هي اجهزه جديده فكلمه جديده هي صفه لكلمه اجهزه وبالتالي تكون الجمله هكذا وقرر المهندسون الثلاثه اصلاح الاعطال وعدم شراء اجهزه جديده شكرا لكم على حسن استماعكم الى جمال جلال انتظروني في الاسبوع القادم والى اللقاء